الحياة السعيدة. أيها الأخوة في الله، لا شك أن كل أحد يطلب الحياة السعيدة ويريدها، والسعادة مطلب كل إنسان، بل كل ما نراه من التنافس والتسابق إنما هو لتحقيق أكبر قدر من السعادة. ولكن المصيبة أن الكثير ممن يطلبون السعادة أخطأوا في اتخاذ الأسباب الموصلة إليها. فمن الناس من يرى أن الحياة السعيدة أن ينال الإنسان من ملذات الدنيا وشهواتها، وأن يعطى ما يطلب من متاع الحياة الدنيا. قال الله عز وجل: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. أيها الإخوة في الإسلام، إذا ما هي الطرق والأسباب الموجبة للسعادة؟ وما هي الأسباب التي إذا سلكها الإنسان وعملها شفيق भाई जरा चल नीचे कर लिए وكان موفقا ومعانا محبوبا عند الله أنجاه من كل مكروه ويسر له كل ما يحبه ويتمناه في دنياه وأخرى. ومن أسباب السعادة السبب الأول هو الإيمان بالله والعمل الصالح، وهذا السبب ومن أعظم الأسباب الموصلة إلى رضوان الله تعالى وإلى سعادة العبد في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. والحياة الطيبة هي الحياة السعيدة، حياة القلب وحياة الجسد والتلذذ بعبادة الله تعالى والرغبة فيما عنده والركعة الفقيرة. فالصحابة رضي الله عنهم أجمعين كان معظم الفقراء، ولكنهم كانوا يحيون ويعيشون أعظم مصدر من السعادة. بل سيد البشر عليه الصلاة والسلام إن حياته المادية كانت بسيطة إلى بعض درجات البساطة، وكان يربط على بدنه الشريف الحجر المسجون ويمر الشهر والشهران ولا توقظ في بيت محمد صلى. مع ذلك كله إن حياته كانت سعيدة للغاية. والسبب الثاني تقوى الله تعالى بقوله عز وجل: ويتق الله يجعل له مخرجا وارزقه من حيث لا يحتسب. وإذا كان رزقه حلالا طيبا فهو من أسباب السعادة، وإن كان حراما وخبيثا فهو من أسباب الشقاوة والتعاسة. السبب الثالث الإحسان للخلق بالقول والفعل والمعروف. قول الله عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وكل نوع من أنواع المعروف من إماتة الأذى عن الطريق والدلالة إلى الخير والشفاعة في صدر الناس وحسن التعامل معهم والعفو والحلم وعدم الحقد والبغض والغل له من أسباب السعادة ومعافاته في الأمور، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينجيه الله تعالى من كرب يوم القيامة ولينفس عن مصر. السبب الرابع الصبر على بلاء الدنيا يصابها الرجل والشكر على ما أنعم الله به عليه. وهذان خصلتان عظيمتان تكونان بالمؤمن ويسببان له السعادة الدنيوية والأخروية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته ضراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. والسبب الخامس هو الإكثار من ذكر الله تعالى، فإن لذلك تأثيرا عجيبا من سعي صدره وتهديده وزواله من قال تعالى: ألا بذكر الله يطمئن. ولكن رجل المسلم اليوم يبحث السعادة والسكينة والطمأنينة في مشاهدة الأفلام الفاجرة وسماع الأغاني، وما سمعوا قول المتكلفين هوليوود أميتاب بچن: إن القرآن كتاب سكون وطمأنينة. وهكذا من أسباب السعادة أيضا التوكل على الله والاعتماد عليه قلبا قالت من الأسباب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم توكلون على الله حق التوكل لرزقكم كما رزق الطير تطلب خماصا وترد الله. والعياذ بالله أسباب الحياة السعيدة كثيرة، من التوبة والاستغفار وإقام الصلاة والقيام بالدعاء وصلة الرحم وتلاوة القرآن وغير ذلك. لذا ينبغي للمسلم أن يتخذ الأسباب الموجهة إلى السعادة، لا الأسباب الموجهة إلى الشقاوة والتعاسة والذل والحرام. ويا أيها
توقنون. قوموا إلى السعادة واتخذوا لها أسبابها واسعوا لها سعيها وابتغوا مرضات الله تعالى يجعل لكم الحياة طيبة والحياة سعيدة. أخيرا أدعو الله تعالى أن يجعل لنا حياتنا سعيدة للغاية. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.